السلام عليكم، كي راكم حبيباتي؟ راكم غاية الصحة؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. المهم العميرات ما ننسوش، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بسم الله شيرات، هذه هي قناتي جديدة، روتينات الوهرانيه الماكثه في البيت. كتبي روتينات الوهرانيه الماكثه في البيت، راكي تشوفي في الصورة القناة، راكي تشوفي بين كوزينتي كاع ما نقولكش عليها. كي تدخلي في اليوتيوب وتطلع لك، كي تشوفي الكوزينة تعرفيها باللي تاعي. المهم حبيبتي الشيرات، نبغيكم دائما حاضرين معايا ونقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. العميرات هيا جيش ام عبد الرزاق، جيش ام احمد، هيا الشيرات هيا بانو بانو، مرحبا بكم في هذه القناة الجديدة. وان شاء الله يا رب يكون فيها غير جديد، ان شاء الله تكون فيها فيديوهات جدد وكلام شباب وقصص جدد ان شاء الله. المهم العميرات نقول لكم مرحبا بكم، ايا بانو حبيباتي، هيا فرحوني الشيرات، وما تنسوش j'aime وكثروا التعاليق وديروا اشتراك باش هذا الفيديو الشيرات يوصل لاخواتاتكم اللي مازال ما وصلهمش حبيباتي. ايا راني نقارح فيكم حبيباتي، ايا الشيرات من بعد نعاودوا نتلاقوا في القناة الجديدة. سلام.